عليكم. في الفيديو اللي فات شفنا الكومبوزيسيون دو فيتاس. عرفنا بلي الكومبوزيسيون دو فيتاس كيعطينا فيتاس ابسولي كتساوي فيتاس غولاتيف زائد الفيتاس اونطريلمون. في هذا الفيديو هذا غنقراو واحد الحاجه جديده واللي هي الكومبوزيسيون، ولكن هذه المره تاع لاكسيليراسيون. عندنا حنا نفترضوا بلي كاين عندنا جوج لو روبير ار واللي عنده او. هاد الروبير هذا فيكس يعني ابسولي، وكاين عندنا واحد الروبير اخر R1 عنده E1 وهو غولاتيف. مزيان، اش كنعرفوا في الفيديو السابق عرفنا باللي الفيتاس ابسولي ديال ام الفيتاس ابسولي ديال ام هي الفيتاس غولاتيف ديال ام بلس الفيتاس دو لونطريلمون. مزيان، بحال هادشي كنعرفوا. اشنا هي الفيتاس ديال الاونطريلمون اللي كنا عرفنا قبل، اللي كنا عرفنا في الفيديو اللي قبل. الفيتاس دونطريلمون ديال ام في هذا الغوبير هذا عندنا ديما حناش قلنا في الاول بلي كنهتموا في الفيتاس لونطريلمون كنهتموا بالمعطيات اللي كيعطي لنا الغوبير غولاتيف. دونك هنايا هي في ابسولي ديال O1 يعني تاع هذا بلس اوميغا ديال R1 بارابور R فيكتوريال. كنشوفوا لوريجين اللي عندنا هنايا غنديرو O1 M. هذه هي الفيتاس ديال دو لونطريلمون. دابا حنايا ماشي هادشي اش كنقلبوا، حنا كنقلبوا على لاكسيليراسيون. لاكسيليراسيون ابسولي ديال ام هو الديريفي ديال هادشي، الديريفي هو الديريفي ديال الفيتاس ابسولي ديال ام سور دي دو تي بارابور ا ار. حنا غنجيو غنطبقوا غنديروا غنديروا الديريفي تاع كلشي هادشي اللي عندنا هنايا. اذا هادشي اش كيعطينا ديريفي سور دي دو تي ديال في ار ام الفيتاس غولاتيف دو ام بلس الفيتاس ابسولي ديال O1 بلس اوميغا ديال R1 بارابور R فيكتوريال O1 M. هادشي كلشي بارابور R. ركزوا مزيان، كلشي هادشي بارابور R. مزيان، دونك هادشي اش كيعطينا هادشي ديريفي الا فرقنا عليهم من هيك هي دي ديريفي سور دي دو تي ديال في ار ديال ام بارابور ار. كاين اللي بغى يكتب ليا بلي راه يقول لك هذه هذا هو لاكسيليراسيون غولاتيف. لا، علاش؟ حيت باش يكون لاكسيليراسيون غولاتيف خصو يكون بارابور الغوبير غولاتيف. هنا ما عندناش بارابور الغوبير غولاتيف، حنا عندنا بارابور غوبير ابسولي. دونك هنايا غنرجعوا الفورميل اللي كنعرفوا، الفورميل ديال ديريفاسيون فيكتوريال، وهي اللي غتنفعنا في هذه الحاله. حنا غنخليوها هنايا تكون البارتي الثانيه ونقولوا كيفاش. ديريفي ديال ديريفي ديال ابسولي ديال O1 sur دي دو تي بارابور ار. هادي ركزتو مزيان شنو هو هذا؟ هو لاكسيليراسيون ابسولي ديال O1 بارابور ار. المهم هذا هو لاكسيليراسيون ابسولي ديال O1. ما عليناش بلس اش كنا كنقولوا بلي الا كانوا عندنا جوج مثلا رجعتو لبارتي 5 في هاد السيري هادي غتلقاو بلي ديريفي ديال اي فيكتوريال في سور دي دو تي هي ديريفي ديال اي سور دي دو تي فيكتوريال في بلس في
فيكتوريال ديريفي ديال عفوا U فيكتوريال ديريفي ديال في سور دي دو تي. طبعا شي بارابور ا ار نفس البلان اللي غنطبقو هنايا، غنديرو نفس الحاجه. هادشي اش كيساوي لنا الا جينا نفرقوهم هي ديريفي ديال اوميغا تاع ار 1 بارابور ا ار sur du ducté vectoriel OM plus oméga ديال R1 par rapport à R vectoriel D ديال O1M sur du ducté. هنا تنساو واحد الحاجة par rapport à R par rapport à R ركزوا مزيان. تنعاود هاد par rapport à R و par rapport حيتاش هادشي باش كتلفو حتى هنايا بارابوغ ا حيتاش هادشي كلشي هادشي الاشتقاق اللي عندنا هنايا بارابوغ ا. دونك مزيان هادشي اللي عندنا هنايا. حنايا غنعاودو نفككو اي حاجه خصها تفكك بحال هادي اللي هنايا كما قلنا. الا بغينا نخرجوا لاكسيليراسيون غولاتيف ميمكنش حيتاش لاكسيليراسيون غولاتيف كيكون في ديال ار هي في ديال ار ام ولكن بارابوغ غوبير غولاتيف. هنا لا عندنا بارابوغ غوبير ابسولي. دونك هنايا غنستخدموا الفورميل دي ديريفاسيون فيكتوريال. وشنو هي الفورميل دي ديريفاسيون فيكتوريال؟ تذكير مثلا هي عندنا مثلا u sur d de t par rapport à r اش كتساوي هي ديريفي ديال u sur d de t par rapport à r1 plus oméga ديال r par rapport à r1 r1 par rapport à r فيكتوريال u. هذه هي الفورميل اللي كنا تعرفنا عليها. نفس القاعده اللي هنا غنطبقوها على في ديريفي ديال في ار. دونك هي ديريفي ديال في ار ديال في فيتاس ابسول فيتاس ريلاتيف سير دو دو تي بارابور اش بارابور ار 1 بلس احنا باقي في هاد البارتي بلس اوميغا ديال ار 1 بارابور ار فيكتوريال في ديال ار ام. طبقنا هنايا الفورميل دو ديريفاسيون فيكتوريال ماشي. وهذا شنو هو؟ هذا هو لاكسيليراسيون ابسولي دو او1 ماشي. هذا جي غنخليوها كما هي بلس ديريفي ديال اوميغا سور ار نتاع ار 1 بارابور ار سور دي دو تي بارابور ار فيكتوريال او 1 ام بلس اوميغا ديال R1 بارابور R. ياك هذه شنو هي؟ هذه حتى هي بارابور R. دونك الا بغينا نحولوها البارابور R1 خصنا نديرو الفورميل ديال الفورميل دو ديريفاسيون فيكتوريال يعني نفس الخاصيه اللي كنا استخدمناها هنايا. ها هي مثلا الا كانت عندنا واحد الحاجه مشتقه من الغوبير ابسولي هي الغوبير ريلاتيف بليس كاما في نفس فيكتوريال نفس الزاويه اللي كاين عندنا في الديريفاسيون. دونك هذه فيكتوريال نفتحوا القوس الديريفي ديال O1M sur T2T بارابور HR1. وهذه شنو هي في نظركم؟ هذه هي الفيتاس ريلاتيف. فيتاس ريلاتيف هي O1M sur T2T بارابور R1 بينما بارابور R لا plus oméga ديال R1 par rapport à R vectoriel O1M. مزيان غنعاودو نختصروا هادشي باش يبان لينا اكثر. هادي اللي هنايا شنو هي؟ هادي اللي هنايا هي الفيتاس ديال هادي اللي هنايا عفوا هي لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام. لاكسيليراسيون ريلاتيف دو ام ها هو كاين عندنا اش اخر هنايا بلس اوميغا ديال R1 بارابور R فيكتوريال في ديال R يعني فيتاس ريلاتيف دو M بلس اوميغا ديال O1 بلس الديريفي ديال اوميغا sur R1 sur R sur du 2T vectoriel O1M. هنايا هذه فيكتوريال هذه اللي قلنا هنايا عندنا هي
هي الفيتاس غولاتيف. هاد التعبير هذا هو الفيتاس غولاتيف. دونك بلوس اوميغا تاع R1 بارابور ا R فيكتوريال R vitesse relative de M مزيان بلوس احنا دابا دخلنا هادي على هادي وعددنا هادي بلوس اوميغا ديال R1 بارابور ا R فيكتوريال اوميغا ديال R بارابور. هادشي كيبان لكم طويل، الديمونستراسيون مش بالضروره خصكم تعرفوه. انا دابا كنشرح لكم يجيو العلاقات باش من بعد تفهموا اكثر. يعني بهاد الطريقه كترسخ المعلومه. سيرتو الا حاولتي دابا انت جربتي تحاول ديمونطري مع راسك غتلقى بلي سهل عليك انك تحفظ. يعني الا جيتي انت حفظتي ديريكت ما غاديش تعقل. دونك الا تخلعوا من هادشي حاولوا اكيد غتفهموا. المهم حنايا وصلنا لهاد المرحله. اش كتلاحظوا بلي عندك هنايا اوميغا ديال اوميغا R1 بارابور ا R فيكتوريال في ديال RM وعندنا هادي نفس العدد. دونك هنايا غنجيو غنقولوا l'accélération absolue de M. شنو هو l'accélération relative de M plus de oméga R1 par rapport à R vectoriel V ديال RM. مزيان. ها حنا مشات لينا هادي مع هادي. بقى لنا التعبير هذا اللي هنايا. هاد التعبير تاع اوميغا دو اوميغا ابسولي ديال O1 بلس الديريفي ديال هذه طبعا بارابور R. ما نساوهاش، انا براسي كنسى. نتاع R بارابور R sur du 2T R vectoriel O1 M بلس بقانا التعبير بلس اوميغا ديال R1 بارابور R فيكتوريال اوميغا ديال R1 بارابور R. هنايا ما بقاتش لي نكتب، ولكن هنايا فيكتوريال O1M. دونك من هذا التعبير هذا اللي كتشوفوا هنايا عندك هذا هو لا فيتاس ديال هذا هو لاكسيليراسيون غولاتيف، وهذا اللي هنايا كيتسمى لاكسيليراسيون كوريوليس. وهذا الشيء اللي بقى كله هو لاكسيليراسيون دو لونطريلمون. غنكتبها لكم هنايا. العلاقه اكتشفنا لكم ديكومبوزيسيون ديال لاكسيليراسيون وعطاتنا باللي اوميغا ابسولي دو ام هي اوميغا غولاتيف دو ام بلس اوميغا كوريوليس دو ام بلس اوميغا دو لونطريلمون دو ام. مزيان. دونك اشنا هي l'accélération absolue de M. L'accélération absolue de M هي dérivée ديال V absolue de M sur du de T par rapport à R. هذه الأولى. L'accélération relative de M هي dérivée ديال vitesse relative de M sur du de T par rapport à R1. ركزوا مزيان. فإلا كنا كنهضروا على الابسولي بارابور ا R، الا كنا كنهضروا على الغولاتيف بارابور R1 ولا R2 ولا R اللي سمعوا لكم نتوما كتخدموا على حسب المعطيات اللي عطاوكم. يعني ما تبقاش تركز على اي R1 راه هو راه ديما كيكون غولاتيف. ممكن مثلا في ليكزيرسيس يقول لك R1 هو فيكس، هو واحد الغوبير ابسولي، وانت معول انك ديما راه R1 هي حافظه هكاك بلا ما تفهمها، غادي تكتب ليه نخدم على ان R1 هو الغولاتيف، هو في الحقيقه ابسولي وغتخربق كلشي. وعندنا لاكسيليراسيون كوريوليس واللي قلنا شحال كيساوي هو دو اوميغا ديال R1 بارابور R فيكتوريال في يعني الفيتاس غولاتيف دو M. وباقي لينا هو لاكسيليراسيون دو لونطريلمون. وشنو هو لاكسيليراسيون دو لونطريلمون؟ حصلنا عليه هنايا بيجيكم طويل ولكن خصكم تحفظوه.
هو لاكسيليراسيون ديال O1 ابسولي ديال O1 بلس ديريفي ديال اوميغا R1 بارابور à R sur du de T مشاشي بارابور à R فيكتوريال O1M بلس هاد الحاجه الدراري ولا بالنسبه باش كنهضروا على لونطرينمون باش ما تبقاو تلفوا واش O1 ولا O ولا الا كنت كتهضر على لونطرينمون عرف واش كتهضر ديما على الغولاتيف داكشي ما تستخدمش او مثلا هنايا حيتاش لونطرينمون كتعني ازاحه نتاع داك اللي كيدور داك المعلم اللي كيدور دونك هنايا ديريكتومون غتبقى تركز على اش عطاك مثلا الا كانت عندك قلت لك انا بلا راه لو غوبير اللي عندك غولاتيف هو R2 غتكتب ليا O2 دونك على حسب نتا عطاوك هي لونطرينمون عقل عليها فيكسيا هي انها ديما متعلقه بالغوبير غولاتيف بلس اوميغا ديال R1 بارابور à R vectoriel oméga ديال R1 par rapport à R vectoriel O1M شتي ما غاديش تلقى مثلا في التعبير هنايا او نهائيا حيتاش ديما كما قلنا كتركز على الغوبير غولاتيف غتبان لكم طويله ولكن مع المده خصكم تحفظوها وتضبطوها وخصكم فاش تحفظوها العلاقه ماشي تحفظوها على اساس ان هذا ديما غيبقى عندك حتى R1 هو الغولاتيف وديما على حسب معطيات التمرين ممكن يجي يكتب لك R3 و R4 وتلف نتايا يعني عرف اش اللي انت خصك تخدم به دونك باش نزيد نفيكسي لكم لي زيدي نعطيكم واحد ليكزامبل ومن بعد ندير اكزامبل حنا كاع نديرو لكم باش تفهموا اكثر هنا عندنا واحد دو روبير هنا واحد الروبير نسمو R1 ونقولوا عليه ابسولي هاي نسمو هادي O1 وواحد الروبير اخر نسموه R2 ونسموه غولاتيف ومطلب منكم تخرجوا ليا الكومبوزيسيون دو فيتاس وديال لاكسيليراسيون نشوف مثلا حنا اش كنعرفوا يعني دابا وقفوا نتوما الفيديو وحاولوا تخرجوهم راسكم عاد رجعوا ثاني فيديو شوف واش عندكم صحيح ولا لا بالنسبه فاش كنهضروا على الفيتاس كاين عندنا في ابسولي ديال ام كتساوي في غولاتيف ديال ام بلس في دو لونطرينمون دو ام مزيان في ابسولي كتبوها لتحت في ابسولي دو ام شناهي هي ديريفاسيون ديال او هنايا ماشي او هنايا او 1 ام سور تي دو تي بارابور ا R1 شتي الا كنتي دابا حافظ اش بيسحق باللي راه هادي اللي هنايا هي الفيتاس غولاتيف ولكن انا حيتاش قلت لك بلي راه R1 هو اللي فيكس هو اللي ابسولي دونك غتخدم O1 و R1 حيتاش هذا هو الابسولي عندك اما بالنسبه للفيتاس غولاتيف دو ام شناهي هي الديريفي ديال O2M sur T de T par rapport à R2 غنرجعوا للفيتاس دو لونطرينمون اشنا هي الفيتاس دو لونطرينمون هنايا اشنا هي الفيتاس عفوا ماشي هي الفيتاس هي عفوا الفيتاس هي الفيتاس ابسولي ديال او 2 شتي لونطرينمون فاش كنهضروا عليه ديما كنهضروا على غولاتيف بلس اوميغا ديال ركزوا مزيان R بارابور ا R نهضر لكم اش R2 بارابور ا R1 يعني هاد شكون هو نتوما فكروا فيها الا كنتو كتلفوا فين غتكتب R وفين غتكتب R فين ديما النسبي هو اللي كيتحرك بالنسبه للابسولي داكشي علاش حنا ديما كنقولوا R2 كتحرك بالنسبه يعني كتحرك ولا كدور ولا المهم ديما تستخدم شي كلمه تاع بحال هكا اللي غتسهل عليك تحفظ فيكتوريال كانت عندك هنا O2M ديريكتومون
مزيان، حيت حنايا تنهضروا في لونطريلمون ديما على الغوبير غولاتيف، دونك ما غاديش تلقى هنايا مثلا او ان، حيتاش او ان كتنتمي للغوبير ابسولي. دابا مزيان سالينا مع لو كومبوزيسيون ديال فيتاس. دابا غنمشيو لاكسيليراسيون. حنا كنعرفوا لاكسيليراسيون ابسولي دو ام ما هو الا لاكسيليراسيون غولاتيف دو ام plus l'accélération Coriolis de m plus l'accélération de l'entraînement de m. مزيان نجيو كل واحد. كايننا l'accélération absolue de m. l'accélération absolue de m شنو هو dérivé ديال la vitesse absolue de m sur t de t par rapport à h par rapport الغوبير اللي عندك هنايا ابسولي واللي هو هنايا r1. و l'accélération relative de m هي الديريفي ديال الفيتاس relative de m sur d de t par rapport الغوبير relative اللي عندك هنايا واللي هو r2. مزيان. l'accélération de Coriolis de m هو h هو 2 la vitesse relative de m vectorielle عفوا ماشي هي 2 في اوميغا ديال r2 par rapport à r1 vectorielle la vitesse relative de m. بقى لنا واحد الحاجه، بقى لنا الفيتاس دو لونطريلمون دو ام واللي هو طويل شويه، هو لاكسيليراسيون ديال فاش كنهضروا على لونطريلمون غنعاودها كنهضروا على الغوبير غولاتيف. دونك ديريكتومون غنمشي انا للاوريجين ديال الغوبير غولاتيف اللي عندك هنايا. غولاتيف عندك هو r2 دونك هنايا o2 بلس الديريفي ديال اوميغا r2 بارابور ا r1 sur d de t هادشي بارابور ا r فيكتوريال اوميغا ديال r1 r2 بارابور ا r plus oméga ديال r2 par rapport à r vectoriel oméga ديال r2 par rapport à r1 vectoriel O2m. بتجيكم هذه صعيبه في الحفظ، ولكن مع المده ومع كثره التكرار ومع ليكزامبل غتفهموا. يعني لو بيت من هادشي كلشي ماشي هو تحفظ العلاقه، هو خصك تعرف المعنى ديالها وتحفظها، حيت الا ما فهمتيش المعنى ديالها وما فهمتيش كيفاش تطبقها راه ما درتي والو. واخا تحفظ ما غتقدر ما تجاوبش. داكشي ضروري خصك تعرف فين هو تحدد اول سؤال غطرح لراسك فين هو الغوبير اللي عندك ابسولي وفين هو الغوبير اللي عندك غولاتيف، ثم تضبط العلاقات وتضبط اشنا هي اللي كنخدموا هنا، اشنا هي هذه فاش علاش كنشتقوها امتى كنشتقوها. المهم ديريفاسيون ماشي مهم انك تعرفوا قد ما هو مهم انك تعرف امبليكي هاد العلاقات هادو تعرف تضبطهم. يعني حفظ مثلا انت هاد العلاقات وشوف شي طريقه اللي تقدر تستوعب بها. وكما عاود نذكر بلي راه ماشي بالضروره يحطوا لك نفس، يعني ماشي بالضروره يخدموا لك ب R1 و R2، يعني ممكن يخدموا لك ب R بريم، ممكن يخدموا لك ب RX ولا. المهم انت كيخصك تضبط العلاقه، ماشي هو انك تحفظ الارقام ولا تحفظ بشكل عشوائي. بون شانس.